امسحها ازاي اصلا ولا انت ده لسه تطبيق. السلام عليك يا حبيبي يا لقد جاءكم من النصر عزيز عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليكم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم من رجالكم ولكن الحسن عبادكم وكان بالمؤمنين رحيما يا أيها النبي إنا أرسلناك خفيف كويس الصلاة والسلام عليكم ورحمة الله